دي جي ميكس. لعب المنتخب الوطني الجزائري لكرة القدم سهرة الجمعة أول مباراة له تحت إمرة المدرب الجديد فلاديمير بيتكوفيتش، وفاز المنتخب الوطني بنتيجة 3-2 على منافسه البوليفي في مباراة برسم الدورة المستحدثة للاتحاد الدولي لكرة القدم. واحتضن ملعب نيلسون مانديلا ببراق أطوار هذه المباراة تحت إدارة حكم الساحة الموريتاني عبد العزيز بوه، حيث تستعد الجزائر لتصفية مونديال 2026 في جوان القادم نظير تحضيرات بوليفيا لكأس أمريكا الجنوبية في الشهر ذاته. وانطلق الخضر بقوة وأهدروا مبكرا هدفا محققا بعد محاولتين لهز الشباك من المهاجمين أمين جويري وبغداد بونجاح، مع ارتطام كرة اللاعب الأخير بالعمود الأيسر للمرمى البوليفي. واضطر المدافع رامي بن سبعين في الدقيقة 19 إلى الخروج بداعي الإصابة، وعوضه زميله محمد الأمين توغاي. وسيطر محاربو الصحراء على مجريات اللعب، وأثمرت مجهوداتهم بهدف أمضاه جويري في الدقيقة 43 بعد عمل فردي وتمريرة حاسمة من متوسط الميدان والقائد ياسين إبراهيمي. ولم يشكل المنتخب البوليفي خطوة تذكر في هذه المرحلة، واكتفى لاعبوه بتحصين الجبهة الخلفية والاعتماد على الهجمات المرتدة. واستفاق البوليفيون في الشوط الثاني وعدلوا الكفة بعد خطأ فادح من المدافع عيسى ماندي في الدقيقة 47، ثم أضافوا هدفا آخر في الدقيقة 70 على إثر تهاون من لاعبي الخط الخلفي للمنتخب الوطني في تشتيت خطورة كرة المنافس. وبعد استبدالات عديدة لجأ إليها بيتكوفيتش، تمكن المهاجم ياسين بن زيا من تسجيل هدف التعادل في الدقيقة 79، ثم كفر ماندي عن الخطأ الذي اقترفه وأمضى توقيع الفوز في الوقت بدل الضائع في الدقيقة 90+4. ويجدر الإشارة إلى أن الحكم لم يكن في المستوى المطلوب، وحرم الخضر من ركلة جزاء على الأقل من أصل 3 هفوات ارتكبها مدافع منتخب بوليفيا داخل منطقة العمليات ضد الجزائريين. وبالملعب ذاته سهرة الثلاثاء المقبل يخوض المنتخب الوطني مباراة ودية ثانية وأخيرة أمام جنوب إفريقيا، ويكون التقني فلاديمير بيتكوفيتش قد أنهى المباراة بنوع من الارتياح المعنوي في ضربة انطلاق عمله مع محاربي الصحراء.